ازيكم؟ اتكلمنا في الحلقة اللي فاتت عن المشاكل اللي بتعملها المباني الإزاز في الدول الحارة، وإنها بتستهلك كمية كبيرة جدا من الطاقة، وإنها مباني مش مستدامة بشكل كبير. ولو لسه ما شفتش الحلقة ممكن تشوفها من هنا. طبعا الموضوع ده كان صدمة كبيرة جدا بالنسبة لناس كتير، وجالي كومنتس كتير جدا على الفيديو. الناس بتسأل طب إيه البديل؟ إيه الحل؟ مادام المباني دي ليها مشاكل كتير، ليه الدول بتعملها وبتتوسع فيها؟ ولو مش هنعملها البديل بتاعها هيكون إيه؟ علشان كده هو ده اللي هنتكلم عنه النهاردة. بس طبعا في الأول لو أنت أول مرة تشوفنا ومهتم بالفن المعماري، انزل بسرعة واعمل سبسكرايب للقناة، ولو الحلقة عجبتك ما تنساش طبعا اللايك والشير لأن ده بيفرق جدا في انتشار الفيديو. وأهلا بيكم في حلقة جديدة من حكاية معماري. أنا أحمد علي ويلا بينا نبتدي الحكاية. المشاكل الأساسية اللي اتكلمنا عنها في الفيديو اللي فات إن الإزاز مشكلته إن لما بينزل عليه أشعة شمس مباشرة بيوصل الحرارة بسرعة جدا لجوه المبنى، وده بيرفع طبعا من درجة حرارته، وبنضطر بعد كده إننا نعتمد على التكييفات علشان نبرد المبنى من تاني، وده هيكلفنا طاقة أكتر علشان أصلا المباني دي ينفع الناس تشتغل أو تسكن فيها. طيب معنى الكلام ده إن المشكلة دلوقتي في أشعة الشمس هي اللي بترفع من درجة الحرارة. خلاص بسيطة، إحنا نعمل إزاز عادي جدا، بس نشوف طريقة إننا نمنع أشعة الشمس من إنها توصل لسطح الإزاز. وهو ده اللي فكر فيه المعماريين ساعتها، ومن هنا ظهر مصطلح جديد اسمه الدبل سكين فاسادز او الواجهات المزدوجه. يعني ايه؟ خليني احكي لكم. فكرة الواجهات المزدوجة هي اننا بدل ما نعمل واجهة المبنى عبارة عن سطح ازاز زي اللي كلنا بنشوفها ومتعودين عليها، لا احنا هنعمل واجهة تانية قدامها بحيث انها تمنع اشعة الشمس من انها توصل للازاز اصلا. طب ده كلام جميل جدا، ازاي بقى بيحققوه على ارض الواقع؟ هقول لكم. شايفين المبنى ده مبنى سكني عادي جدا موجود في مومباسا في كينيا، وطبعا كلنا عارفين ان المناخ في المنطقة هناك حر جدا والشمس مفيش اكتر منها، ولو عملنا المبنى ازاز اشعة الشمس هترفع جدا من درجة الحرارة جواه. علشان كده المعماري فكر انه يعمل باترن فورونوي على الواجهة بحيث يكون شكله حلو وقريب من الاشكال اللي هم متعودين عليها هناك. والاهم من ده كله طبعا انه يمنع اشعة الشمس المباشرة من انها توصل لجوه المبنى، بس في نفس الوقت يسمح للاضاءة الطبيعية انها تنور المكان بالكامل. ايه ده؟ هو في فرق بين اشعة الشمس والاضاءة؟ ما هي لا، ركزوا معايا علشان السؤال ده انا اتسالته كتير جدا في الكومنتس اللي بتيجي على الفيديوهات. في فرق كبير جدا بين اشعة الشمس المباشرة والاضاءة الطبيعية. اشعة الشمس هي الاشعة المباشرة اللي بتيجي من الشمس على طول، وهي دي مصدر الحرارة. انما الاضاءة الطبيعية او الاضاءة النهارية هي النور اللي بيجي من الشمس. زي كده وقت الفجر او وقت المغرب بنلاقي الدنيا منورة عادي بس مفيش اشعة شمس مباشرة، لان الشمس ساعتها بتكون بتشرق او بتغرب، فدي اسمها إضاءة طبيعية. طب احنا كمعماريين المفروض نستغل الموضوع ده ازاي؟ سهلة. مسار الشمس معروف، بتشرق من الشرق وبعد كده بتعلى شوية في السماء في اتجاه الجنوب وفي الآخر بتغرب من الغرب. معنى الكلام ده إن الواجهة الشمالية دي الشمس ما بتجيش ناحيتها خالص. ده كده حلو قوي، نعمل فيه بقى إزاز براحتنا لأنه مش هيعمل أي مشكلة. علشان كده لو بصينا على المبنى بتاع كينيا اللي كنا بنتكلم عنه من شوية هنلاقيه عامل الفيرونوي ده في الواجهات الشرقية والجنوبية والغربية، مش عامل خالص في الشمالية، لأنه عارف إن مفيش شمس هتيجي من الناحية دي فمالوش لازمة. طب نسيبنا من كينيا وتعالوا نطير على الإمارات، في مدينة مصدر وتحديدا مقر شركة سيمنز اللي هناك، واللي يعتبر واحد من اوائل المباني في الشرق الاوسط اللي خد شهادة الليد بلاتينيوم. ودي شهادة بيدوها للمباني المستدامة اللي متصممة علشان توفر مية وطاقة والموارد عموما، وليها طبعا اعتبارات تانية كتير بس دي مش موضوعنا دلوقتي. خلينا نرجع للمبنى. المعماري هنا برضو طبق نفس الفكرة، عمل الواجهة ازاز عادي جدا مع توفير فتحات تهوية مدروسة علشان تهوي المبنى بالكامل، وعمل قدام الواجهة الازاز دي شيدنج بشكل معين بحيث تمنع اشعة الشمس من انها توصل اصلا للازاز، وبكده مش هترفع من درجة حرارة المبنى. وفعلا بالطريقة دي ومعاها طرق تانية كتير سواء في التهوية او العزل قدر يقلل من استهلاك المبنى للطاقة. وطبعا في أمثلة تانية كتير على مستوى العالم كلهم طبقوا نفس الأفكار لكن بشكل مختلف، ودول هتلاقوني بتكلم عنهم كتير جدا في فيديوهات قصيرة بنزلها على الانستجرام. ممكن تتابعوني هناك لو عايزين تشوفوا أمثلة أكتر متصممة بنفس الطريقة. بس هنا دلوقتي يجي سؤال مهم جدا، هل هي دي الطريقة الوحيدة اللي نقدر بيها نمنع أشعة الشمس من إنها توصل للمبنى؟ أقول لك لا طبعا، في طرق تانية كتير. يعني مثلا في ناس تانية فكروا بشكل متطور أكتر علشان يحققوا كفاءة أعلى، زي
مثلا في فرنسا، في هناك معماري رائع انا الحقيقه بحب شغله جدا اسمه جان نوفال. كان المفروض انه بيصمم معهد العالم العربي الموجود في باريس، وطبعا بما ان المبنى هو معهد العالم العربي كان لازم طبعا تصميمه يكون مستوحى من العماره العربيه والاسلاميه. علشان كده درس العماره العربيه كويس جدا علشان يقتبس منها وهو بيصمم المبنى. وهنا اكتشف عنصر معماري عظيم كانوا دايما بيستخدموه في المباني الاسلاميه القديمه، وهو المشربيه، اللي كان وظيفته الاساسيه انه يوفر خصوصيه لاهل البيت، وكمان يقلل من اشعه الشمس اللي بتدخل جوه المبنى فما ترفعش من درجه حرارته. متخيلين الفكر ده كان موجود من امتى؟ علشان كده قرر جان نوفال انه يستخدم العنصر ده في المبنى بتاعه، بس بشكل جديد يناسب الوقت اللي احنا فيه دلوقتي. علشان كده صمم مشربيه بس مش من الخشب، من الالومنيوم، ووزعها على الواجهه بالكامل، وحط فيها حساسات اضاءه وميكانيزم معين بحيث الاماكن اللي يكون فيها اشعه شمس مباشره فتحات المشربيه تقفل اوتوماتيك علشان ما تسمحش للاشعه دي انها تدخل لجوه المبنى. والاماكن اللي ما فيهاش اشعه شمس الفتحات دي بتفتح علشان تدخل اكبر كميه اضاءه طبيعيه علشان تنور المبنى وتقلل من استهلاك الكهرباء للاضاءه الصناعيه. يعني ببساطه الشمس الصبح بتشرق من الشرق، فالواجهه الشرقيه هي اللي هيكون عليها اشعه شمس مباشره، ففتحات المشربيه اللي فيها بتكون مقفوله، والمشربيات اللي في الواجهه الجنوبيه والغربيه بتكون مفتوحه عادي. وفي نص اليوم الشمس بتكون ناحيه الجنوب، فهنلاقي المشربيات اللي موجوده في الواجهه الجنوبيه هي اللي مقفوله، واللي في الواجهه الشرقيه والغربيه بتكون مفتوحه عادي، وهكذا على مدار اليوم. فكره تحفه خلته يحقق اكبر استفاده من الشمس من غير ما يرفع من درجه حراره المبنى. نفس الكلام اتطبق بعدها بشكل متطور اكتر واكتر في ابراج البحار في ابو ظبي اللي من تصميم شركه ايلس، ودي طبعا منطقه المناخ بتاعها حر بكتير، فلازم التعامل مع المباني اللي هناك يكون بشكل مختلف، لان برجين ازاز في مكان زي ده هيتحولوا لفرن حرفيا. علشان كده المعماري نفذ نفس الفكره بس مع شويه تعديلات. عمل مظلات بشكل معين على الواجهات اللي بيجي لها اشعه شمس مباشره، اللي هي زي ما اتفقنا الشرقيه والجنوبيه والغربيه، وبرضه عمل في المظلات دي سنسورز للشمس. المنطقه او المكان اللي على الواجهه اللي بيكون فيه اشعه شمس مباشره المظلات بتقفل وتمنع الاشعه دي من انها توصل للمبنى، والمناطق اللي ما فيهاش اشعه مباشره المظلات بتفتح عادي جدا علشان تدخل اكبر كميه اضاءه، وتفضل المظلات دي بتتحرك بتفتح وتقفل على مدار اليوم على حسب حركه الشمس. برضه فكره عبقريه قللت من الطاقه اللي بيستهلكها المبنى وبشكل ذكي. كل المشاريع اللي انا قلتها دي بتوصلنا لحاجه واحده بس، وهي ان طريقه التصميم في الدول الحر مختلفه تماما عن المباني اللي بتتعمل في الدول البارده. كل بيئه او خلينا نقول كل طبيعه مناخ ليه الطريقه اللي المفروض نصمم بيها المباني هناك. الموضوع مش موضه او ترند المفروض نمشي وراه من غير ما نكون واعيين للعواقب الناتجه عنه. ومش معنى ان في دول المناخ بتاعها حر مننا وبتعمل مباني ازاز يبقى احنا كمان لازم نقلدهم ونعمل زيهم، من غير ما نبص للموضوع بشكل اعمق ونعرف هل فعلا ده هيناسبنا ولا لا. وخصوصا كمان انها مكلفه جدا سواء في انشائها او حتى في تشغيلها على المدى الطويل، وده اللي خلى باحثين كتير في العالم ينتقدوا النوع ده من المباني، او بمعنى اشمل ينتقدوا فكره العولمه في العماره. وهسيب لكم تحت في الديسكريبشن مصادر كتير جدا للي حابب يعرف اكتر عن الموضوع. بس كده خلصت حلقتنا النهارده. لو الحلقه عجبتك انزل بسرعه اعمل لايك وشير وسبسكرايب في القناه، واشوفكم ان شاء الله في حلقه جديده او حكايه جديده من حكايه معماري.